انا كنت احمل بجنبي سلاح، يا هو اللي يحكي وياي كتلة. قالها سيدي قالها. هسه بوش طالع لنا فرد طلعه بالطائرة مالته، هاي شو اسمها طائرته؟ لا العفو سيدي، هاي مو الجني، هاي الطنطل. هاي الطنطل. انا اذا ما رجع جنوده هاي اللي جايبهم بالسعودية بالتوابيت واخلي الدماء للركب بالسعودية، انا ماني صدام حسين. هاي عوايدك سيدي عوايدك. عافية. السيد الرئيس العفو، هو ما يرتاح الا يشوف دم. دراكولا دراكولا مو. انت شو اسمك العفو؟ ان النقيب غباش عاشور كعبر القاطع الجنوبي محافظة اربيل حماية الرئيس سيدي. عافية. هسه انت مع جماعتك اكلتوا؟ فضلة خيرك اكلنا تمن بالباذنجان بدون ملح. بدون ملح؟ على مود ما نعطى سيدي. عافية. هيك ضباط انا اريد تعرف شلون تتصرف. سيدي تفضل. احنا ما رضعنا حليب امهاتنا، احنا رضعنا للبارود رضع. عافية. اذا فاخرت الالمان يوما بهتلر فنحن بصدام حسين نفاخر. عافية عافية. ها يا بن طورة بعسكرية خاطر يترفع. سيدي هذا الرجل شرس مثلي مو قوي قوي. العفو، انت ليش هيك شكلك كأنك ماجدة؟ السيد الرئيس على مود انت زايرنا فلازم الواحد يلبس ويتهندم ويكشخ لك سيد الرئيس. اريدكم تحطون في المنطقة هاي كلها الغام. عمرك سيدي. المنطقة اريدكم تملونها ملي الغام من الساحل الراس الى الراس الاخر اللي هناك. عمرك سيدي. انتم تحت راية الاسلام كله، وهذا الايمان كله دا يحارب الكفر كله. صليتوا؟ صلينا سيدي. العفو، وين الجبلة؟ هاي براحتك سيدي، وين ما تريد. انا امس يوم جيتكم هنا، وين كانت الجبلة؟ كانت منا سيدي. خلوها هنا اليوم. براحتك سيدي. فعلا السيد الرئيس يعني له وجهة نظر، اسلامه بروحه غير عن اسلام العالم. عافية عافية عافية. هسه انتو تحت راية الاسلام كله. نعم. انا عبد الله المؤمن. نعم. المؤمن بالله. سيدي العفو، يعني ما اقطع كلامك، انت طبعا العالم كله كافر الا انت الوحيد مؤمن. نعم. انا جدي جاني بالحلم. نعم. وقال لي شيل سيفك وروح حرر فلسطين، وانا هسه اريد احرر فلسطين. يعني عن طريق الكويت تروح حلو حلو. نعم. أنا ما شفت الخريطة بالحلم. نعم. لكن راح احرر فلسطين، وهذه المعركة أنا راح اسميها ام المعارك. نعم سيدي. وانتم ان شاء الله بعون الله تحت راية الاسلام، تحت راية عبد الله المؤمن. السيد انت من محافظة ابليس مو؟ أنا ان شاء الله بعون الله كلنا في جنات الخلد ان شاء الله. لا نعم نعم. احنا شهداء الاسلام كلها. نعم سيدي. وانتو تحت ايدين صدام حسين عبد الله المؤمن. نعم. ابو الاسلام. نعم. المنتصر بالله. نعم. الواثق بالله. نعم. المعتز بالله. الله سيدي انت لك 120 اسم هواية حلوين. عافية. يعني المعتز بالله، المنتصر بالله، بعد وياهم العياذ بالله. هاي كلب، هاي محاولة اغتيال صدام حسين. نعم. اريدكم تعرفون شنو عنوانه وتضربونه هو واهله كله بالكيماوي. عمرك سيدي. عافية. ما هي راد لها حكي سيدي.